بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في صوت المجتمع. هذا البرنامج برنامجكم، هذا البرنامج احنا سويناه لكم. حياكم الله. اتصلوا، أي إنسان عنده مشكلة، إنسان عنده شكوى، هذا البرنامج لكم. لا تستحون، لا تكونون سلبيين، لا تترددون. احنا هذا البرنامج ما سويناه إلا لكم، فحياكم الله. في أي مشكلة، في أي اقتراح، في أي شكوى، احنا فعلا لكم. ومشاكل أمة محمد إخواني في الله ما راح تنحل إلا بوقفتكم ومساعدتكم وتكاتفكم. المسلمين ما كانوا عندهم أي مشكلة، لأن كلهم كانوا واقفين مع بعض. فنتمنى أن تكون هذه الروح موجودة عندنا. فحياكم الله. في أي حاجة، في أي اتصال، وقناة المجتمع تحت أمركم. معنا مكالمة. ألو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مساء الخير. تمام. مساء الورد. يا هلا. كيف حالك؟ طيب. من معيبة؟ معك ابو محمد من السعوديه. تمام. ابو محمد. نعم. يا هلا ابو محمد، تفضل. الله يطول عمرك ان شاء الله. بس انا باقي موضوع، انا خدمت في خدمه عسكريه 22 سنه. اي نعم. وجلسوا لي الضباط اثنين، خدمت مع واحد منهم اودي له عياله البيت والجامعه اكثر من 10 سنوات. اي نعم. وبعدها نقلوني اداره ثانيه. نعم. زعل هو ومع ضابط ثالث، زعلوا ونقلوني في اداره ثانيه. اي نعم. وكفلت لي ناس كذا، واحد نسيبي كفلته في دين، وجاء طلب في المحكمة وراجعت وسددت عنه الدين كاملا طبعا، وعندي اوراق تثبت اني سددت عنه. فهو كلم واحد، اللي الضابط هذا كلم واحد عقيد مدير اداره ثانيه اللي انا ما اداوم فيها. اي نعم. وقام بفصلي من الدائره هذا قبل 3 سنوات شوي. اي نعم. وصرت اراجع الاداره هذه، يطردوني من الاداره، ما ادخل على المدير هذا ولا يجي. رحت المدير العام كتبت تحقيق على ادارتي انه حقق معي مع الضباط هذول، ما سوى شيء، ما حقق معي ولا افادوني في شيء. اي نعم. دفعت مع ديوان المظالم، بعد ديوان المظالم ما انصفني، قال انت تاخرت عن 60 يوم، لازم تجي قبل 60 يوم. ولا انصفوني في الكلام هذا. اي نعم. والحين جاء اكثر من 3 سنوات وانا راجع بدون اي فائده. خدمتي انا خدمت 22 سنه ورتبتها رقيب، راتبي اكثر من 12,000. عندي 5 بنات وولدين صغار. وامهم وامي بعد. يعني انت تحس ان فصلك كان ظلم؟ هو ظلم 100% ظلم، ما هو الا ظلم 100%. الان شوف، لا انا لا اغيب، وعندي شهادات عندي شهاده خدمه 15 سنه المره السنه بالكفاءه، يعني كفاءتي في العمل، وعندي شهاده خدمه 20 سنه لكفاءتي بعد، ما تعطي الا الواحد كفو في عمله، عندي كلها سنتين موجوده. طب انت الان سعودي ولا جنسيتك غير؟ لا سعودي، انا سعودي اصل المنشأ. انت الان سعودي حضرتك؟ نعم. يا طب يعني كان فصل ولا تقاعد؟ لا فصل. طب شو السبب؟ يعني ما اعطوك اسباب؟ كاتبين لي في القرار الفصل غياب، بس غياب وبس كذا. هل انت يعني فعلا كنت تغيب؟ ما كنت اغيب والله، بس هم قعدوا لي، انا كله في ضباط يعرفوني، في افراد يعرفوني، زملاء. طب ليش ما يعني طلبت تحقيق، ولا ليش في نفس الوقت ما رحت؟ طلبت تحقيق انا، بس ما سوى التحقيق. هذا العقيد اللي هو هذا وخوي هذا كلموا العقيد اللي جت المعامله وضيع المعامله. حتى الحين لاني طلبت وظيفه ثانيه وابغى اداوم عليها، ضيعوا معاملتي كامله، ضيعوها. بس اني حتى ابغى اداوم اروح ادور في اي اداره حكوميه ثانيه. طب انت في اي قسم كنت في الجيش؟ لكن في الدفاع المدني في الداخليه. كنت في الدفاع المدني في الداخليه؟ نعم. وانا الوحيد، شوف انا اللي احسن ترقيت من زملائي، انا الوحيد اللي اخذ الرتبه هذه، ولا زملاء لحد الان زملائي ما ترقوا. انا اخذت. طب وين الضابط اللي كنت تساعده و10 سنين توقف معاه، وينه؟ موجود بس ما افادني شيء، نهائيا ما افادني. نقلوه من الاداره اللي انا فيها وراح في اداره ثانيه، ولا افادني شيء. هو اللي اضرني اصلا اول قدام على اساس اللواء الثاني، هم كانوا متنافسين معه، كل واحد منهم يبغاني اشتغل معه، هذا اودي له جرايد وهذا اودي له عياله للجامعه، ونفس الكلام هذا، عارف عيالهم واحد. يا اخي يعني اسمح لي الشيخ، يعني هذا الشغل المفروض انت ما تسويه. ما هو بالله، انا عندنا افراد كثير كذا كلهم بهالطريقه لحد الان، وبكره يشتغلون معهم. يعني الضابط يستغل سلطته، يستغل سلطته ويخليك تداوم معه، يشغل الافراد لمصالحه الخاصه. نعم. وهذا شوف عقيد، انا اداوم معه عقيد بدال اللي هذا، اداوم معه اجيب له جهازات الكمبيوتر اودي له العيال الى البيت، وفصلوني ولا ادري انا، ولا علمني هو حتى. لا حول ولا قوه الا بالله. والمشكله ايش هو؟ انه سبب الفصل كاتبين غياب، والمشكله اصلا وش دين، يعني ديون فلوس دين. يعني انا لا حتى الدخان ما ادخنه، ولا عمري حتى يعني حتى دخانه ما اعرفها، ولا عمري لا مشروبات ولا هذه ما اعرفها في حياتي. الحمد لله. نهائيا ما. وزملائي يشهدوا بالكلام هذا، وعندي ضباط في زملاء اللي يشهدوا، خدمت معهم خدمه، وخدمت في الاداره الدفاعيه، انا خدمت اكثر من 20 اداره انا خدمت فيها. جزاك الله خير. جزاك الله يطول عمرك ان شاء الله. ما رحت حق مثلا، انت من اي منطقه في السعوديه؟
انا في الرياض طول عمري، انا من الجنوب بس في الرياض عايش. اي نعم. طب ما رحت حق كلها في مثلا امير الرياض، منطقة يعني حد من الامراء، حد من شيء؟ ما قدمت على وزير الداخلية تظلم لا، وزير مثلا؟ الداخلية قدمت عليه والله، لانه ما لازم قدم يا اخي ابو محمد، انت يعني لا تسكت عن حقك. انت تقول لي يعني ادارة المظالم بعد 3 سنين رحت لهم، هذه يعني تو ماتش. لا المظالم لا، جيتهم انا على طول مظالم، جيتهم بعدها بفتره. اول شيء رحت للمدير العام اللي هو تويجر عندنا، رحت له كتب على معامله التحقيق مع الضباط ومع الافراد اللي سبب المشكله هذه، شالوا المعامله وضيعوها حقت التحقيق. قدم مرة ثانية، روح مرة ثانية، قل منها. يعني الشيخ شوف اسمعني بقول لك حاجة. نعم. انت نعم. الان لما قدمت وضاعت المعاملة، روح مرة ثانية للواء التويجري واشرح له مرة ثانية. والله اقسم دحته اكثر من مره، جيت عنده هناك سكرتير ما يدخلني عنده، مره عنده اجتماع، مره عنده ضيوف، مره من هذا الكلام، وما عاد يدخلوني. الحين انا رتبتي كيف الحين؟ طب ما عليه، كلم مدير مكتبه قول له يا اخي المعامله ما مشت كلمت مدير مكتبه، يعرفني شخصيا، مدير مكتبه يعرفني بعد شخصيا هو. اوكي يعني حاول يساعدك هو بعد. ما حاول يساعدني. الحين جيتهم الحين اراجع، انا الحين عمري 45 سنه، يقول لي يمكن ما يرجعونك شو اسمه ذا، لو على رتبتي ارجع، انما على رتبه ثانيه اقل من رتبتي ابقى على طول. حتى تقاعد ما اعطوني اياه، المفروض اني اخذ تقاعد 22 سنه، المفروض اني اخذ تقاعد. زين ليش ما رحت حق المكتب الامير؟ اعتقد نايف هو وزير الداخليه صح؟ نعم وزير الداخليه الامير نايف. زين ليش ما رحت حق مكتبه يعني؟